صباح الخير عليكم، لاباس؟ كي مع الصحه؟ كلشي بخير؟ هاد ال message انايا درتو اليوم شي حاجة قليله غنحل parce que راه باينة في وجهي راني مريضه. على الناس اللي على التلاميذ ديالنا المغاربة ولا من جميع انحاء العالم، مبروك عليكم الباك ونتمنى لكم الساعة سنة سعيدة دراسية زوينه، ونتمنى الصحة والعافيه، ونتمنى لكم يعني شي حياة زوينة وشي مستقبل زوين. واللي عندهم دوره استدراكيه الله ينجحهم والله يسمعهم خبار الخير و courage، وحنا شادين لكم في يديكم. واللي ما خداش راه ماشي نهاية العالم، يعني ماشي نهاية العالم هذه. وتنتمنى تيقول عندنا واحد المثل، ما يتسد باب تيتحلوا بيبان، وان شاء الله ما عرفتوها فين مخبيه. كاينين بزاف د الحوايج ما يداروا، ولا عطاتكم الفرصة باش تعاودوا العام الجاي. كونوا شوية شادين في الدين بعضياتكم. وهذا الشيء ما نقول لكم اليوم، انا طلعت عندكم الزربه تنطلع هاد الطليله هكايا، وتنتمنى لكم يعني واحد الحياة مليئة بالافراح، والله يجعلها كلها يعني بالورود، ويجعلها سعادة في سعادة في سعادة. واللي وباش تلقاو الخدمة، واللي بغى يزيد طب او لا بغى يزيد شي حاجة اخرى، هذه هي المجرى اللي غادي يتحل لكم. تتعرفوا بان عندنا حنا الباك في المغرب هو اللي تيحل لك، ولو ان ما كاينش بزاف الفرص ديال العمل او ما كاينينش بزاف الفرص ديال الدراسة، يعني كاينه قليله، ولكن quand même تنقولوا حنا الباك راه شي حاجة، اي خدمة تتحطي فيها الدبلوم ديالك ولا تحطي فيها شي حاجة ديالك تيقولك واش عندك الباك، هذه شي حاجة مهمة. وتنتمنى الناس اللي ما دازوش courage، وماشي نهاية العالم، وماشي زعما صافي الدنيا سالات والحياة تقادات والدراسة تقادات. كاينين بزاف ال projets وبزاف الميول وبزاف les projets يقدروا يتعطاو، وما مكتبش يعني تنهزو كلشي ونحطوه ونقولوا ما مكتبش. نتمنى يعني العائلات ما يسوفريوش مع والدي ولادهم وما يضغطوش عليهم بزاف، راه ربي اللي عالم بهم. ونتمنى السعادة لكل شيء، ويا ربي يا ربي الا كان شي بهاد العواشر وكانت شي نيه يا ربي كل شيء تحلوا ليه بيبان، يا اللي نجح ولا اللي ما نجحش ولا اللي عنده دوره استدراكيه يا ربي يكون معاه. السلام عليكم.